طبعا الأحمال جمع والحمل مفرد. ما في البطن يسمى حمل وما على الظهر يسمى حمل. هنالك فرق. نعم. تمام. لكن نقرأ الآيتين يمكن الأمر يتضح في تفضل حضرتك. يتكلم هو عن اللائي يئسن من المحيض، قال يعني مطلقات، وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. هذا طلاق. اللي بعد أولاة الأحمال هاي أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. هذا السياق الآيات. وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. هل تختلف ولاة الأحمال في هذه الآية هذا الحكم؟ لا، كلهن صحيح. كل الأجل وضع الحمل لا تختلف، كلهن صحيح تسري علينا القاعدة. نعم سليم. اللي بعدها لا، المختلف هذا يختلف بأمرين. أولا هذا إنفاق، والإنفاق بحسب قدرة الزوج فمن قدر عليه رزق. نعم وهكذا صحيح. حتى يضعن حمله لينفق ذو سعة من سعته. إذن هن ليستا يعني بحالة واحدة. نعم. من حيث الإرضاع توافق ما توافق وإن فإن أرضعنكم وإن تعاسرتم. إذن الحالة الثانية مرتبطة بأمرين. الأولى عامة تشمل الجميع. تمام. الثانية مرتبطة بحالة الزوج المادية. طيب. ذو سعة ومن قدر عليه رزقه. سليم. ومرتبطة برغبة الزوجة في الإرضاع وغير الإرضاع. هذا يغير في الصيغة بس يعني هذا واضح ولا لا؟ متعلقة بحكمين مختلفين. سليم. أي الأكثر، الأولى ولا الثانية؟ الحكم الأول ولا الحكم الثاني؟ الحكم الأول. لأن يشمل الجميع. أشمل وأعم. خلاص جاء بالجمع. هاي أقل النسبية. وأولاة الأحمال. طبعا. لا تختلف واحدة، ثانية فيها اختلاف. وإن كنا أولاة حمل. طبعا. يا أولاد بمعنى ماذا؟ أصحاب، صاحبات. يجوز عطف الجمع على الجمع، هذا أولاد جمع والأحمال مضاف إليه. مضاف إليه. لكن المعنى المفهوم من هذا التركيب أولاة الأحمال أو وإن كنا أولاة حمل، يعني ألا يجعلنا نفهم أو يتداعى في الذهن أنهن اللاتي يضعن كذا؟ لا، هذا الحكم عاد يشمل كل هذه، يشمل الأمرين اللي هي أولاة الأحمال. الأولى يشمل الجميع، هذه وهذه كلها يشملها. لا تتخلف واحدة عنها أبدا، لا تتخلف واحدة. صحيح. هذه لا، مختلفة. وإن كنا أولاة حمل مختلفة. يعني لما تغيرت الأحكام تغيرت الصيغة، أصبحت أقل، أصبح أقل هذا. لكن أولاة حمل يعني ألا تفهم منها، ألا نفهم منها معنى الجمع أيضا؟ طبعا. أولاة الجمع طبعا. أولاة حمل يعني مثل إضافة للمصدر، يعني أولي علم، ولاة علم. صحيح. صح. لكن هو لاحظ الاستعمال في هذا في الجمع والإفراد. لماذا اختار الإفراد واختار الجمع؟ سبحان الله. على القلة النسبية. صح. الثانية قطعا أقل لأن مرتبطة بأمرين مختلفين. سعة الزوج ورغبة الزوجة في الرضاعة. لا ما أرضع. ذيك ما تقول أن هذا الأولى يشملها كلها. صح. فلما صارت كثرة وقلة الآن أصبحت.